هي عشر التقوى. يقول الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. التقوى هي اتقاء الحرام، ان انت تبعد عن الحرام. التقوى كأن انت بتتقي شيء جاي هيهاجمك، رحت رافع ايدك وحجزته عنك، كأن انت بتهرب منه ورحت خدت ساتر علشان تحافظ نفسك من هذا الأذى. فتتقي الحرام، تهرب من الحرام. لما تلاقي معصية تطلع تجري منها. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عارف معناها ايه؟ يعني على قد ما هتقدر تبعد عن الحرام في العشر أيام اللي احنا عايشين فيهم الآن، على قد ما ده زاد هينفعك في بقية السنة. كل ما طب انا طول السنه بشرب سجاير، لا في العشرة دول مش هشرب سجاير. طب انا طول السنه اعرف بنات، العشرة دول هقطع معاهم. يمكن لما اتزود يعني اقعد اعبي من التقوى، فيمكن لما اتزود من التقوى في هذه الايام واعظم شعيره الله اللي هي الحج في هذه الايام. يعني ده 10 ايام ربنا اختارهم لشعيره عظيمه وهي الحج. ذلك ومن يعظم شعائر الله فانها ايه؟ من تقوى القلوب. فلما تعظم هذه الأيام وهذه الشعائر فتتقي الحرام، حتى الحرام اللي انت متعود عليه مش هقرب له، مش هعمله، رغم ان انا هرجع له تاني. انا عارف ان انا ضعيف وهرجع له تاني، بس في العشر ايام مش هعمل منهم اي حاجة، لن اقرب اي حرام في هذه العشر. فانت الان تتزود، قاعد بتعبي قلبك وتملأه بالتقوى. يمكن والله يحصل تخلص العشر ايام تجد في قلبك من التقوى ما يعينك ان انت الحرام اللي قطعته في العشرة لا ترجع اليه مرة اخرى. محدش عارف، انت بس اسمع كلام ربنا. هو قال لك الايام دي ايام تزود بالتقوى، اسمع الكلام وتزود بالتقوى. وتزودوا فان خير الزاد التقوى واتقون يا اولي الالباب. اصحاب العقول فقط هم اللي هيفهموا ان هذه هي ايام او عشر التقوى. فالتقوى كما قال صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن اعبد الناس. لو انت هتبعد عن الحرام وخاصة في ايام الشعائر المعظمة، لو انت هتبعد عنها تكن اعبد الناس. يبقى اعبد الناس في هذه الايام مش اللي راح يحج، ولا اللي كل يوم بيصلي الخمس صلوات في الجامع، ولا اللي هيصوم الايام التسعة كلهم، ولا اللي هيقيم الليل كله. العبادات الكثيرة ليست دليل على التقوى، ولكن اتقى الناس الذي يتقي الحرام. انت ممكن تبقى مكتفي باقل حاجه في الفرائض، يا دوب بتعمل الفرائض ومش بتزود عليها، ولكنك بعيد كل البعد عن الحرام. فانت عند الله اعظم من اللي كل يوم وليله في عباده، ولكنه ياتي من الحرام ما ياتيه. فكل ما تبعد عن الحرام كل ما انت اتقى لله عز وجل. اتق المحارم تكن اعبد الناس. يا ريت نتفق، ودي نمرة واحد أنا قلتها أول حاجة اللي هي أهم حاجة وهي أعظم من كل اللي جاي، إن أنت تجعل هذه العشر عشر تقوى، تبعد تماما عن الحرام. تبقى انت حتى تصبر نفسك تقول اهم 10 ايام وهيعدوا بالطول بالعرض في الاخر هيخلصوا. صبر نفسك باي حاجه، خلي الشيطان يقول لك اي حاجه، بس في الاخر انت اعمل حسابك انك في هذه الايام هتمرن قلبك وجسدك وعينك وسمعك ولسانك وجوارحك كلها انها لا تقرب الحرام. هتقعد تربي نفسك على كده، وتقعد تؤدب نفسك على التقوى، وتشرب نفسك التقوى بالعافيه. فلعل وعسى ان انت تخرج منها وقد زرعت التقوى في قلبك.